Bonjour les filles, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis très contente d'être avec vous aujourd'hui avec cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va faire un nouveau motif sur machine passable, la verte, parce qu'il y a beaucoup de demandes. Ce motif-là est très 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 facile. Donc moi je l'ai fait d'abord, j'ai monté tous les mailles. J'ai pas fait les côtes, j'ai monté tous les mailles. J'ai travaillé quelques rangs avec tous les mailles comme vous voyez. Donc j'ai fait la même chose. J'ai tourné le manivelle un peu à droite pour que les aiguilles se touchent pas. Voilà, ça il faut penser bien sûr, parce que c'est grâce à ça qu'on peut travailler. Si l'aiguille se touche, on peut pas travailler, ça coince. Donc il faut penser à ça, les filles. J'ai mis la densité de la machine 4. Donc je commençais avec 2. Quand j'ai fait les zigzags, d'abord j'ai commencé avec 2, la densité 2 de chaque côté, AX de chaque et NC de chaque côté. Et là que je vais faire ce motif là, j'ai monté les poussoirs. J'ai monté les poussoirs. J'ai monté un pour, j'ai monté, regardez comment j'ai fait, j'ai monté un an, un an. Donc j'ai monté un petit peu à haut, un petit peu en bas, c'est-à-dire je les monté tous. D'abord j'ai monté tous les mailles, et après je commence à monter une un peu plus haut, une elle reste en bas, juste voilà, un trait, je fais un trait en bas et un trait en haut. Je sais pas comment j'explique ça, mais j'ai monté celle de milieu un peu plus haut, celle de milieu un peu plus haut. Voilà. Regarde comment ils sont placés. Donc j'ai sorti tous, je les sortis tous d'abord d'aller dans leur maison ou dans leur place, parce que moi je dis ça, c'est des maisons. J'ai monté tous les poussoirs. Après j'ai monté une, celle-là. Et j'ai laissé un comme ça, comme j'ai fait comme un zigzag. Voilà. Je sais pas si ça se voit en tout cas. Je pense que ça se voit. Et on va travailler ce petit motif. J'ai monté les deux flèches, parce que ces deux flèches, ils travaillent avec A, X et les poussoirs. Voilà. J'ai mis le A et le X. Donc le A et le X, ça va rester comme ça. On peut pas, on change pas. Donc le A et le X, on ne change pas. Donc on travaille comme ça. Après les filles, il y a les poussoirs. Ils commencent une, celle-là qu'on a montée, elle va descendre et celle-là, elle va monter. Ils vont se zigzaguer. Les poussoirs, ils vont monter, un monte et elle descend, un monte et elle descend. Donc les mailles là, pareil. Un, elle travaille, après l'autre, elle se descend. C'est-à-dire il faut l'inverse. C'est là comme on a fait là. Celle-là qui est montée, elle va descendre. Celle-là qui est en bas, elle va monter. Donc ils vont faire le zigzag entre eux. Donc ce motif, il est comme ça. Voilà. Et la tension de fil, parce que moi je travaille avec 4 fils, 2 fils de machine à coudre et 2 fils de coton. Donc ce fil là, on va le travailler avec 3, la tension 3, là-haut, dans le pêcheur. Voilà, 3, parce que si on fait trop, il va sortir trop. Voilà, comme je vous dis, la tension, la densité 4 de chaque côté, X, A, et 2 flèches. Voilà, et les poussoirs. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات كي راكم دايرين، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بخير والصحة ان شاء الله والسلامة. كما راني نشرح باللغة الفرنسية، قلت درت طلعت العيون كاملين. هذا الغرزه هذه كل مرة يعني من ندير غرزه بماشينه واحدة اخرى، البنات يقولوا لي ديري لنا بالماشينه الخضراء هذه، يا ريت، يعني كل واحدة تقول لي يا ريت ديريها لنا على الماكينة الخضراء. ان شاء الله يعني اليوم نديرو غرزه سهلة جدا جدا جدا، يعني ما هيش حتى صعيبة، ما فيها لا تبدال ولا والو. يعني في الاول نوجدوا الماشينه كيما رانا نقول لكم. طلعت العيون كاملين هكذا منا ومنا، يعني منا ومنا كيف كيف، وبديت بال NC هو الاول، بديت به واحد 10 سطور مع هكاك يمكن. ودروك درت في الاول من نبداو على 2 في الزيكزاك. في الاول نبداو على 2، من نبداو على 2 نزيدو السطرين بال X، يعني بال X هذه وهذه بال X، ونديرو العيار على 4. هذه من نديرو العيار على 4 ونديرو ال X في 2 في مرة منا ومنا، ومن بعد نرجعو لل N، نرجعو لل N نخدمو 4 سطور ولا 5، يعني حنا وما بغينا، حنا باش نطلعو شوية هذا الشغل. ومن بعد كيما قلت لكم نوجدو هذا الضواغط، هادو الضواغط ان شاء الله يكونوا يبانوا. شفتوا في الاول طلعتهم كاع، هنا خرجتهم من البيوت تاعهم، طلعتهم كاع هنا ستفتهم كاملين. ومن بعد وليت نطلع، نخلي وحده تحت ونطلع وحده الفوق، وحده تحت وحده الفوق. dégage مينو allez dégage، طلع وحده الفوق كيما هذه طلع خليتها تحت، وحده طلعتها الفوق، وحده طلعتها هذه كيما هكا، ندير لهم كيما زيكزاك. هذه هكا طالعين، وحده طالعه وحده موته، وحده طالعه وحده موته. ومن بعد البنات ندير هادو زوج تاع السهم، هادو السواهم هادو نديرهم في 2 هكذا، نضربهم عليهم في 2 في 2. ومن بعد ندير ال A هنايا، ال A وندير ال X. هذه هي سهلة بزاف، نخليهم كيما راهم دروك، ما نبدل ما والو. ال A ال X، ومنها تبقى كيما راهي C N من هاد الجهة هذه ما نبدلش. العيار على 4 كيما قلت لكم، العيار على 4 في مرة في جهتين، وال A وال X من هاد الجهة، وزوج تاع الفلاشات من هاد الجهة، خاطرش الفلاشات هذو يخدموا مع هذولي، مع هاد الضواغط. والعيا ولا tension ولا الرقم الفوق تاع الخيط، درت كيما قلت لكم انا درت 4 خيوط رقاق، هذو رقاق بزاف، زوج خيطان قطن رقيق، من رقيق رقيق رقيق، يعني ماشي غليظ، رقيق بزاف كيما سما غير السمك تاعو شوية على الماشي تاع الماشينه تاع الخياطة تاع الاخر. ودرت زوج تاع ماشينه تاع خياطة، وزوج خيطان تاع قطن، ولكن هما هاد الخيطان هادو شوية بركة على الماشينه تاع الخياطة، ماشي رقاق بزاف بزاف، وماشي غلط بزاف بزاف. درت 4، وكما قلت لكم منا الخيط درت العيار على 5 على 3 من الفوق في ال pêcheur هذاك ولا في الصياد، درت على 3، وهنايا درت العيون على 4، 4 منا و4 منا. وبقى من بعد نبقاو نخدموا هذه الغرزه هذه سهلة بزاف، توجدي غير الماشينه مينو انو القط تاعي بغى يتعلم تا هو مينو. voilà هذه هي سهلين، قلت لك لا allez. ومن بعد نخدمو سهلة، يعني صح سهلة بزاف، يعني نبقاو نخدمو سهلة بزاف. شفتوا نعايلو هكا. من بعد هاد العيون هذو تولي وحده تطلع وحده تهود، هاد les poussoirs هما يولوا يخرجونا هاد الغرزه هذه، هكا سهلة بزاف. سهلة بزاف بزاف البنات، خاطرش هذا les poussoirs ات هنايا، هذا الضوابط كما قلت يولوا وحده تطلع، من بعد يولوا هذه اللي مهوده تطلع وهذه تهود. شتو من ندير لهم هاد الفلاشات هذو، هاد الفلاشات وال A يولوا وحده تطلع وحده تهود، ولا يزقزقوا كيما هكا، يعني هما اللي يولوا يخدموا في هاد الغرزه هكا، يولوا يديروا كيما هكا هكا. المهم هذا هي الشرح، ما عرفت لا مفهوم ولا لا، ان شاء الله يكون مفهوم. المهم هذه هي، وهذا هذو هما يولوا، شوف من بعد تولي عين تطلع ترفد زوج، وعين ترفد وحده، عين ترفد زوج وعين ترفد وحده مع هذه الاخرى. من هذه تطلع. هذه تهود، يعني هذو ما عرفت، يعني المهم يكون الشرح واضح. هكا سهلة بزاف. دروك نرجع كاع للان، نرجع كاع للان هكذا باش نوريكم الغرزه كي دايرة. نقلع ال flèche هكذا وندير le S le C، ونرجعو نخدمو بال N شوية. يعني من نولو نخدمو بال N ونخدمو بال C، هذو ما يولوش كاع يخدمو. ça y est هنايا الاخرى تاعهم ريتات، زعما المهمة تاعهم ريتات. ça y est هذا البسواغات وهذا مع هذو وهذو كلشي. ça y est هنايا كلشي يريد يخدم غير بال N. خدموا غير بال N. من بعد قبل ما نوريكم الغرزه البنات، كاين طلب من الاخوة ولا الاخوات، ما نعرفش مرات الاسومه ما يكونش واضحين في الكتبة. يعني قالوا لي باللي تفصلي لنا الماشينه، ديريها لنا كيفاش نفصلوا الماشينه باش نقوها. نقول لكم يعني انا متاسفه جدا جدا، ما نقدرش. انا نعرف نحل الماشينه ونفصلها، ولكن متاسفه خلاص ما نقدرش نفصل الماشينه، لخاطرش راني مسحقتها، وخوف نخاف لكاش حاجة تهرس لي فيها ونبقى بلا بيها. يعني هاد الماشينه هذه نخدم بها بزاف البنات ولا الاخوات ولا الاخوة، سمحوا لي يعني ما نقدرش نحلها. قلت لكم يا مزغي كيما وريت لكم هاد البوسوارات هادو ساهلين باش تقلعوهم، هادو ساهلين ديروا غير كيما هكا، شفتوا غير طلعوا هكذا هكذا، ها هو نقلع. ساهلين هادو بزاف، هادو هما السهولة بزاف. وديروهم كيما قلت لكم في المازوت، ديروهم في المازوت ساعتين ومن بعد رجعوهم ترجع كيما هكا، فاني ساهلين. شوفوا غير هكا وساهلين، رجعوا بلاصتهم ما كاش حتى مشكل. واللباري هادو كيف كيف، هادو لباري كاين واحد الحديد هنايا على الجنب، هنا حديد على الجنب يتقلع الحديد. راني دايرة في الفيديو، راني دايرة في الفيديو كيفاش نبدلوا البرا. هنايا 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 وين واحد الحديد هنايا يتقلع كيما هكا، ينجر هكذا، ينجر جريه حتى تخرجيه كاع، ومن بعد قلعي البرا بشوية الا بغيتي تبدلي البرا، ولا ما فيش داعي كاع تفصلي الماشينه باش تنقيها، غير ببروسه هكذا، كي بالبروسه هكذا ولا بشيته تنقي تنقيها بالغبار، ولا تنسفيها بواحد ال compresseur. كاين واحد ال compresseur فيه النفس، يعني تنسفيها على الغبار، ومن بعد عاودي بالاخرى. وهذا الباري هذو كل مرة تولي طلعيتهم، ولا طلع الا كان زعما لاصقين تولي طلعيتهم ولا طلعيتهم ولا تلعبي بهم كيما هكا، يولوا يمشيو وحدهم. ما فيش داعي باش تحلي الماشينه، خاطرش هذه الماشينه الا حليتيها لازم لها لازم يكون بنادم ولا راجل يكون يعرف باش يحل الماشينه هذه. نعرف انا نحلها، حليت déjà وحده، حليت كاين البولونات هنا لتحت، كاين les vis هنا لتحت، هنايا هادو كاع هادو كيتحلوا، ولكن ما نبغيش نحلها دروك، نخاف لا كاش حاجة تهرس لي، خاطرش هاد الماشينات القدام ال vis تاعهم يتصدوا لداخل، يبقاو قابضين وشادين وكلشي، ولكن يتصدوا، هذا يتقلع وحده وكلشي يتقلع، ولكن تنخاف هلا كاش حاجة تكسر لي فيها ونبقى بلا خدمة. يعني انا راني مستحقتها، عندي الخدمة فيها، راني نخدم فيها، وهذه هي زعما كل يوم ندير حوايج عليها، ما نقدرش اخ وهذا ولا الاخت، ما نقدرش، يعني متاسفه جدا ما نقدرش نحل الماشينه تاعي قدامكم. ويعني هذا هما الحوايج انا اللي الحاجة اللي نعرفها نقولها لكم، والحاجة اللي ما نجمش نديرها نقولها لكم، فما نجمش نديرها خاطرش هذه الماشينه مستحقتها بزاف، هذه surtout مستحقتها بزاف. عندي غير وحده كيما هي، لو عندي زوج مثلا، عندي زوج نقدر نحلها، ولكن عندي غير وحده كما قلت لكم. ان شاء الله ما تزعفوش مني، يعني ولا كان بغيتوا تفتحوها دوها لواحد اختصاصي هكذاك، الا قطعها شي حاجة كسرها لكم لداخل، هو اللي يقدر يعاودها لكم، يقدر يعاودها لكم، يرجعها لكم في مكان تاعها. هذه هي الطلبات تاع المقاسات البنات، تاع المقاسات كل وحده تقول لي ارسلي لي المقاسات. المقاسات كما قلت لكم مازلت ما بديتش في المقاسات، لخاطرش علاش تاع السراول ولا تاع الصوالح تاع الدراري تاع الاولاد ولا حاجة، مازال ما بديتش، خاطرش ما عنديش ال magasin في هذه الساعة، ما عنديش ال magasin في الدار، حتى نبدا نشري ال magasin ونوريه لكم ان شاء الله، ونبداو في رحبه المقاسات. هذا ما كان. حنا عندنا البنات راهي يطيح المطر، شوفوا لكم تسمعوا في الرعد والمطر راهي يطيح عندنا. ان شاء الله غادي نغرسوا النباتات. ولا شفتوا هاد الغرزه هذه تنخدم بالاخرين orange هادو، درك نحلوها ونشوفوها. شوفوها مع بعض. شفتوها شابه هذه، شوفوا ديرك يعني تجي كلي كيك زريعه الروز، زريعه سهلة بزاف، دايرة كيما les côtes ولكن هي تجي كيما زريعه تاع الروز، سهلة بزاف وشابه بزاف. شفتوا مثلا حنايا هنايا البنات نبغوا نديروا 6 من 6 6 وندير نهودو زوج زوج مثلا، نخدموا على 6 6 هادو الحبات هادو الاخرين هادو يخرجوا لنا فاني هايلين، زعما 6 6 ونهودو زوج، 6 6 ونهودو زوج كيما هكا. مثلا رانا نديرو هذا هكا هكا 6 ونهودو 2، وهنايا نهودو كيما قلت les poussoirs 2 فاني، والاخرين نخليهم كيما راهم، خرجوا لنا فاني شابين بزاف. شفتوا شابه بزاف هاد الغرزه، يعني ساهله وشابه. تاع تريكو هذه تاع تريكوات تاع رجاله، تاع تريكوات تاع رجال. شفتوا تبان كيما زرعه الروز ولا زرعه شابه بزاف. ومنا فاني هذه هي الدخلة تاعها، الدخلة الجهة الملهيه، هذه الجهة اللي من جهة الان، وهذه الجهة اللي متوالي البوصوارات هذه. شفتوا شابه بزاف. ويعني هذو نديرو بهم تريكوات تاع الرجالة، يعني تريكوات تاع les messieurs، c'est pour les pulls des messieurs. شابه وسهلة. voilà البنات هذه هي الغرزه تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تطبقوها. يعني وكما قلت لكم اللي سقسالي المقاسات واللي سقسالي مثلا الحاجة اللي هي المقاسات، كما قلت رانا قراب ان شاء الله نولوا نديروا المقاسات ونديروا كل شيء، يعني ساهلين في الوقت هذا. ولكن اللي يقول لي فتحي لنا الماشينه قدامنا، non ما نقدرش نفتح ماشينتي خاطرش نخاف لا تكسر لي كاش حاجة نكسرها لداخل. هذا الماشينه surtout هذه الماشينات القدام كما قلت لكم، surtout هذه الماشينات يعني قدام، ومادامنا نخدموا فيهم مادام الحديد تاعهم يصدي مع l'humidité، يصدي مع العراق تاع الحمان، يصدي مع الماشينه. هي فني كيما البنادم يصرى لها بزاف الحوايج، ويعني ما تفتحوهاش وحدكم، يعني اللي ما يعرفش لهاش ما يفتحهاش وحده، يعني قارع حتى يشوف واحد اختصاصي. هذا مكان. واللي يا مثلا عرفها ماشينه خاسرة بزاف يديها لواحد يصنعها له، ما كاش مشكل. انا الحقيقة ما نجمش نحلها، خاطر شكون نحلها راني عارف، ماشي نخسرها، ولكن نخاف لان نخليها نقعد بلا بها. المهم هذه هي، نخاف عليها زعما، هذه هي المشكلة، نخاف عليها نقعد بلا بها. انايا ماشينتي ما عنديش اعز قبل ولادي، يعني قبل ولادي ما عنديش اعز منها، يعني نبغي بزاف ماشينه تاوعي وفوت حياتي معاهم، وكما قلت لكم وان شاء الله هذو هما اللي فوتوا لي الوقت، فوت القران، نقرا القران ونخدم الصوف. هذه هي الحوايج اللي نحبهم بزاف، خياطة والصوف والطرز، هذو هما اللي نبغيهم بزاف في الحوايج تاع النهار، تاع النهارات تاع اللي كل يوم، يعني تاع كل يوم. يعني هذو هما الحوايج اللي نديرهم، القراية والصوف والطرز والخياطه، هذو هما اللي نخدمهم بزاف ونبغيهم بزاف. والماشينات يعني عزاز عليا باش تحلهم، يعني سمعتوا الرعاد البنات. هيا البنات خليكم على خير، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونسلم عليكم كاملين. ورانا في المجموعة، راهم زاد عندهم ولياد، نقول لهم بالبركة عليكم، وان شاء الله يتربى في عزكم ويتربى في عز والديه ان شاء الله يا رب العالمين، وان شاء الله الذرية الصالحة، وان شاء الله اللهم ارزق كل محروم يعني من الذرية الصالحة، الله يرزقه هذه الفرحة ان شاء الله. وهذه هي كما قلتوا، هذه هي، ونقول لكم bientôt ان شاء الله. هاي تهلاو في روحكم البنات، وكاش المهم نتوما زيدوا كاش حاجة ولا حاجة قولوا لي، ولكن ما تسقسونيش غير باش نفتح الماشينه برك. سلام.